ورجعنا لكم بفيديو جديد بنتكلم فيه إن شاء الله عن موضوع السياسات السبرانية. وإن شاء الله الموضوع هذا جدا مهم وحيفيد كثير من المنشآت وكثير من الأشخاص في طريقة بناء السياسة السبرانية اللي حتدعم الإدارة العامة أو الإدارة المختصة بالأمن السبراني في المنشأة. وعشان كده يلا نبدأ. يا أهلا وسهلا. إن شاء الله في هذه الحلقة حنتكلم عن كيف إحنا نقدر نبني سياسة سبرانية كويسة ومضبوطة وتكون مكونة من 12 نقطة. طبعا ال 12 نقطة هذه حنمشي عليها واحدة واحدة وحنتكلم بنبذة بسيطة عن كل نقطة. ونبدأ بالنقطة الأولى اللي هي زي ما انتم شايفين قدامكم اللي هي النظرة العامة. إيش هي النظرة العامة؟ لازم في كل سياسة في شيء اسمه النظرة العامة. النظرة العامة يكون مكون من 4 إلى 5 أسطر. حنتكلم في النظرة العامة عن ليش إحنا نبغى نسوي السياسة وإيش هو المخرج بعد إتمام هذه السياسة. يعني حتكون نظرة عامة بسيطة عن الأساس اللي إحنا محتاجينه أو عشانه بنينا هذه السياسة. فيكون من 4-5 سطور وجدا مبسط. والنقطة الثانية نطاق تطبيق السياسة. نطاق التطبيق هذا شيء جدا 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 مهم. يعني أنا السياسة هذه لما أنا بنيتها هل أطبقها فقط على كامل المنشأة ولا على الأمن السيبراني ولا على نطاق معين يتم تحديده بناء على نفس السياسة. يعني السياسة هذه افتراضا مرتبطة فقط بالHR، أنا أروح والله أنطق التطبيق حقي فقط HR زي كده. يعني أنا يا كامل المنشأة أو قطاع معين منه، أو بعض الأوقات نقدر نقول المنشأة هذه لها أكثر من فرع. يعني والله أنا حطبق على الفرع الرئيسي وباقي الفروع لا، مش لازم إنه نطبق عليهم هذه السياسة. فلازم إحنا نعرف النطاق اللي حنطبق فيه السياسة هذه. وحننتقل بعد كده للنقطة رقم 3 اللي هي الامتثال لهذه السياسة. طيب إحنا لما إحنا سوينا السياسة وطبقناها على جزء معين اللي هو مين؟ افتراضا قلنا والله نبغى نطبق هذه السياسة على الHR اللي هو الموارد البشرية. يعني في واحدة من الضوابط اللي في الHR انه يسوي سكرينينج اللي هو مسح امني للموظف اللي حيكون في المنشأة. طبعا اللي يقوم بالتطبيق مين؟ الHR اللي هو الموارد البشرية. ولكن مين لازم يمتثل لهذا الموضوع؟ انه لازم يقدم بياناته الصحيحة وبعد كذا يتم رفع طلب من الHR الى الجهات المختصة عشان يدوله تقرير كامل عن هذا الشخص. كل موظف في المنشأة يعني لازم جميع الموظفين في المنشأة يمتثلوا لهذا السياسة. فهذا الشيء جدا مهم انه احنا لازم نعرف نطاق التطبيق كيف طريقته، ولازم نعرف من هم الفئة اللي لازم تمتثل لهذه السياسة. بعدين عندنا السياسة العامة. السياسة العامة هذه هي نقاط رئيسية حتكون مغطية 80% من السياسة كاملة. يعني أنا أقدر أقول لو كانت السياسة اللي أنا قاعد أكتبها هذه مختصة بالأنظمة الحساسة. طبعا الأنظمة الحساسة هي أي نظام متصل بالشبكة ويكون تعطله حيؤدي لضرر كبير بالمنشأة. أوكي؟ طيب الآن لو أنا أبغى أقول سياسة عامة في كم نقطة عن الأنظمة الحساسة، أقدر أقول إيش؟ يعني أبغى أكون عنده خبرة، والله أشخاص والله لازم يكونوا افتراضا من جنسية معينة أو يكون عندهم شيء يعني شهادات معينة. يعني في أشياء معينة أنا أبغاها فيهم. أو أقول والله لا أنا أبغى يكون تصنيف البيانات حق هذا النظام يكون يا سرية أعلى، اللي تكون غير سرية أو متوسطة لا أنا ما أبغى أحتسبها من ضمن هذه السياسة. كمان أبغاها يقول أنا أبغى تكون الأنظمة هذه الحساسة على شبكة معزولة. يعني مو أي أحد يقدر يوصل لها. يعني مو أي أحد عنده كمبيوتر في الشبكة دخل طق شبك على هذه الأنظمة، لا أبغى شبكة معزولة ومو أي أحد يوصل لها. هذه كلها سياسات نقاط تكتب في السياسة العامة. بعد كده أنا أقدر أقول في النقطة رقم 5 السياسة التفصيلية. طب يا عبد الله قبل شوي إحنا قلنا نقاط، لا هذه تعتبر سياسة عامة اللي قلناها قبل شوية. السياسة التفصيلية على سبيل المثال
برضو نقول له هدي على الموضوع الأنظمة الحساسة. أنا أقول والله مسموح أن نستخدم الفي بي إن، ولكن بالسياسة التفصيلية أذكر الوقت المستخدم من كم لكم، والبلد هل هو بس من داخل الدولة اللي أنا فيها أو من خارج الدولة. طيب هل بس وسط الأسبوع ولا كمان الويكند اللي هو نهاية الأسبوع؟ يعني أنا عندي تفاصيل كثيرة أقدر أحطها. كمان بالإضافة أنه أنا لازم أعرف مين هم الأشخاص اللي حيقوموا بعملية أخذ خدمة الفي بي إن عشان يوصلوا، يعني مو أي شخص كمان. يعني دحين عندنا 15 شخص افتراضا شغال على الأنظمة الحساسة، هل مسموح لكلهم أنه ياخذوا في بي إن ويشتغلوا؟ لا، لازم أشخاص معينين اللي هم افتراضا يحتاجوا الشغل مرة ضروري. وإذا أنت ما انت في عازة الفي بي إن، الله يديك العافية، تعال المكتب عشان نقلل الخطر المترتب في استخدام الفي بي إن. صح الفي بي إن شيء جدا كويس، ولكن كل ما نقدر نقلل الخطر فخلينا نستفيد منه، انه خلاص نجي المكتب ونشتغل، اوكي، حتى نص ساعة ساعة نخلص الشغل ونمشي، اوكي، ونقلل الخطر هذا. طيب كمان بعد كده عندنا معايير الإعفاء. معايير الإعفاء هذا شيء جدا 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 مهم. طب ليش معايير إعفاء؟ ده احنا حضرنا السياسة يا عبد الله. طيب احنا نحط السياسة زي قبل شوية احنا قلنا في السياسة التفصيلية انه انا ابغى افتراضا اشغل الفي بي ان على الانظمة الحساسة بس من داخل السعودية فقط، ولكن اتصادفت انه واحد من التيم اللي عنده خبرة جدا كبيرة كان في اجازة خارج السعودية، واحنا نبغى نستخدم خبرته. يعني لو سمحت يا فلان خش معانا مساعدة وفي عندنا مشكلة مو قادرين نحلها. ما في مشكلة، تبع معايير الإعفاء احنا نقول لا، احنا تبع معايير الإعفاء نسمح لفلان انه يخش على النظام من ساعة كده لساعة كده بحيث انه يحل المشكلة، وبعد كده يتم الغاء هذا الإعفاء. يعني حنستخدم منفذ الإعفاء عشان نحل مشكلة خاصة بينا احنا، اوكي. عشان كده احنا معايير الإعفاء لازم تكون موجودة عشان نحن نقدر بعض الأوقات نخرج عن سياق السياسة عشان نحل مشكلة ما ونقلل الأثر المترتب اللي موجود في المنشأة حاليا. وعندنا بعد كده مالك السياسة. دائما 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 مالك السياسة دائما يكون شخصين، يا المسؤول عن الأمن السيبراني في المنشأة لأنه هذه سياسة سيبرانية، والثاني اللي هو مالك المنشأة نفسه أو المسؤول الأكبر في المنشأة نفسها، بحيث أنه هدول الأشخاص هم الوحيدين اللي لازم يكونوا في التوقيع النهائي الاعتماد السياسة. يعني لو هم الأشخاص هدول وقعوا على اعتماد السياسة فحتكون نافذة ولازم الكل يطبقها ويلتزم فيها. بعد كده عندنا المراجعة. المراجعة هذه إحنا لازم نحط لها خطة. هل إحنا عندنا مراجعة نصف سنوية أو كل ربع سنوي والله أو كل سنة؟ ودائما إحنا نحبذ غير نحن نحط جدول أن نقول عند الحاجة. كيف عند الحاجة؟ والله بعض الأوقات تصير في افتراضا هجمات على دول ولا أشياء ما هي متوقعة، ولكن أنا أبغى أطمنها في السياسة حقتي عشان التزموا فيها المنشأة، فأنا خلاص في ذاك الوقت أعدل على السياسة وأرفع بيها للاعتماد. عشان إحنا ليش المنظمة لازم تعرف أنه كل ما إحنا تأخرنا في تطبيق الجزئية هذه اللي إحنا كنا غافلين عنها في البداية وما حطيناها من ضمن السياسة، حيزيد الأثر المترتب أو الخطر المترتب على المنشأة. فأنا إذا سويت أبديت على السياسة ونزلتها واعتمدتها ونشرتها فأنا أكون كده خلاص تمام. طيب بعد كده عندنا التحكم والتعديل على الوثيقة. التحكم والتعديل هم الأشخاص اللي يقوموا بإعداد ومراجعة والتدقيق النهائي على نفس هذه الوثيقة اللي هي السياسة. فهدول الأشخاص لازم يكونوا معروفين، لأنه هدول الأشخاص بيكون عندهم خبرة معينة وشهادات معينة، ويكون عندهم اللغة كويسة جدا، يا كانت عربية ويتكلموا عربي مظبوط مو عربي العام، يعني يتكلم عربي فصحى. انك انت السياسة لازم عندما توصل لأي موظف لازم افهم ايش اللي مكتوب فيها، او تكون بانجليزي انجليزي اكاديمي، شيء جدا مظبوط. ما ينفع نكتب والله كلام عام شوية وكلام شوية مرتب، لا،
لازم تكون أكاديمية عشان أي شخص يقرأ هذه السياسة توصل له المعلومة بشكل كامل مكمل. بعدين عندنا إحنا مراقبة الإصدار. مراقبة الإصدار هذه حاجة جدا مهمة، أنه إحنا الآن افتراضا في كوارتر 1 أو الربع الأول من السنة أنشأنا السياسة. طيب أنا بعد 4-5 شهور أو 6 شهور حسب الجدول حق المراجعة والله لقيت أنه أنا أبغى أضيف أشياء لهذه السياسة. فإيش أسوي؟ لما أسوي أبديت عليها أوكي وأعتمدها، طبعا الأولى كانت 1.0 1.0، الثانية أقدر أخليها 2.0 2.0. فأنا عارف الآن أنا فين كنت وفين صرت. أصلا أول شيء حتعرف أنت قد إيش تطور السياسة اللي عندك، بالإضافة أنه لو صارت انسيدنت أو حادث أمني خلال الفترة الأولى فأنا حطبق عليها السياسة اللي كانت موجودة ذيك الوقت، ما أطبق عليه السياسة الجديدة، بحيث أنه يمكن الشخص اللي قام بهذه الانسيدنت من داخل المنشأة أوكي وما هو مطلع بالسياسة الجديدة تم إنزالها أوكي، ولكن خلاص أنا ححاسبه على الفترة اللي هو كان فيها وإيش كانت السياسة في ذيك الفترة. طيب بعد كده عندنا استناد السياسة. استناد السياسة حاجة أنا أفضلها دائما، لأنه في معايير دولية بتتكلم عن بناء السياسات زي ايزو 27001، زي نست، في عندكم كمان كوبيت حقت الاي تي. فهذه الأمور إذا إحنا استندنا عليها وقدرنا نشتغل فحنكون قادرين بعد الله إن شاء الله سبحانه وتعالى أنه نأخذ الشهادة الاعتماد من طرفهم، لأنه هذه المنشآت العالمية اللي بتصدر هذه الأطر أو الفريم وورك بتقول لك أنت إذا التزمت بالأطر حقتي أنا في النهاية أجي أسوي لك أوديت وأديك شهادة أنك أنت ملتزم بهذا الإطار. فهذا يرفع من معيار المنشأة كمان. بعد كده عندنا اللي هو اعتماد السياسة، هذه آخر نقطة. زي ما قلت قبل كده هم يا يكون مدير الأمن السيبراني أو صاحب المنشأة. فإذا كانت هذه النقاط كلها اللي ذكرت سابقا وتم مراجعتها وتدقيقها واعتمادها، بس قبل الاعتماد عندنا نقطة بسيطة، خلصنا راجعنا دققنا ناخدها كده ونرسلها للإدارة القانونية عندنا. يا الإدارة القانونية الله يديكم العافية نحتاجكم في المراجعة. طب ليش يا عبد الله بنراجع؟ لأنه إحنا يمكن كتبنا بند أو شيء مخالف لنظام المنشأة أو مخالف لنظام الدولة اللي إحنا فيها. لأنه بعض الأوقات يعني زي نظام العقوبات ما أقدر أحط نظام عقوبات خاص فيا، لا أنا لازم أعرف إيش العقوبات اللي موجودة في الدولة أو في المنشأة. فعشان كده أنا لازم يكون في comply، يكون في شيء متوازي مع الأمور اللي صايرة في المنشأة أو في البلد اللي إحنا فيه. فعشان كده بعد ما تصير المراجعة قانونيا حترجع للإدارة القامة بإعداد هذه السياسة. طبعا دائما الإدارة اللي تقوم بهذه السياسة قسم داخلي أو إدارة داخلية داخل الأمن السيبراني تسمى GRC اللي هم Governance Risk Management and Compliance. قسم الجوفرنس هم اللي بيقوموا بإعداد السياسة. فلما تجيهم المراجعة الجاية من القانونية والله تفضلوا عندكم والله نقطة 1 2 3 4 عدلوها، بعد كده أرسلوا لنا هي ثاني مرة عشان نراجعها بعد كده. أو لا يقول لك لا ما شاء الله تبارك الله أنتوا تمام ومضبوطين خلاص بس إحنا هنوقع كلنا مع بعض. ودائما في جدول التحكم اللي قلنا اللي هي النقطة رقم 9 التحكم والتعديل على الوثيقة، دائما حطوا القانونية معاكم عشان لما كلها تتوقع والقانونية يوقعوا أنه تمت مراجعتها قانونيا، هذا حيخلي صاحب المنشأة أو المسؤول عن الأمن السيبراني يعتمد الوثيقة أو السياسة وهو مرتاح البال. وبكذا الحمد لله قدرنا ننشئ وثيقة كاملة متكاملة أو سياسة أمن سيبراني. وإنت بعد كذا لازم تمشي على النقاط هذه، من هذه وجهة نظر مو هو لازم 100% ولكن وجهة نظري. إذا أنت مشيت على هذه النقاط بإذن الله حتكون سياسة جدا احترافية. وفي النهاية لا تحرمونا من دعمكم واللايك والسبسكرايب والشير، بحيث أنه اللايك كل ما يزيد حيتم نشر هذه الفيديو أو الحلقة لأكبر عدد ممكن من الناس عشان يستفيدوا منها. وفي النهاية استودعكم الله والسلام عليكم.